معلتاوي صلوت بسم آب وولد ومنفس قدوس أحد أملاك آمين. زلخان زنبركان نزل على متنبر قدوس እግዚአብሔር آب قدوس እግዚአብሔር ولد قدوس እግዚአብሔር منفس قدوس حد أملاك نمسكنك جرمخا زي دفر سلطانكا زي نصف قالكا زي كلكل قلصمكا زي سعر كل تخيل قويتا هب قدمي لعلناخا خمي جرنا هنقوم يكالنا صقاخا جن موغوس كوينلنا انه بقدمي قادو كنبل بقينا ينامو نمسكنك لنا وقويتا كل ذا حاسكا نحنا قنا يفلتناك انت نفلتك قدس فرحات مفرحنا بفصم لبنا مفكرناك بفصم حيلنا مقلقلناك نعاقا بستغوطبه مانت بستامامن حساب اي مقلقلناك وقويتا بجاخا نعاقا مفلات عدلنا نعاقا بمفلات نفسنا دلوت تكون قبرة نفسنا نعاقا بمفلات يحقوسان سرحيان اتمن قدي نويح رحوق قديني مو صقاخان حيلقان كابصابوت لأقلنا وقويتا دقام كي يترفنا نغفيتان تصرفن انقفاتن كي يترفنا مكرا سقاي ندحريت كي ملسنا فتنا زرئي زي سماع تسفا خي قرصنا نتمن قد استمدب صقاخان حيلقان بملئات نابانا خمس نلمنا كالنا وقل تقل قويتا مهار كاباقاي منبارون كاباقاي بجاقا ابزا برقا زخونت عالم زلقانا صلال نسخة طريقا صحاي زي توقع زنابون زي تتنكب زي تنصف صلال نسخة يخامونا مسكنك لنا كل التحس قويتا امدر بدا زرخبناكا صوري ماي نسخة مرواي بأخا استمع راري هوت افويتا زلو منفساونت بأخا يمونا مسكنك لنا زوريانا كله بحري نرقصو سلمكو انت قوني نسخة قم صنعكو وحوقينكا دليلنا خم نرقص غيركانا يخامو كبرنا عاقا نسمكان يخو ناي فقرخا معزار حقات نزنبرنا دقخا سلزصوعكانا كاموت دما ناصات لزوصاكانا نمسكنكا كمانا زرداخا يصقا زبزحكالون كل ساعه زمهاركاين مني سلتزغبركالنا كلنا نمسكنكا ناي لبنا دسيت نسخايقا ببزح نجر تكيزنا أمرير مسأودي أصلاي أبزو دقنالو معرف ودبنا نسخايقا أقويتا سخمنا أبز خبرنا ونراق فالكان نسخايقا قصنا خبره هنكلو طريفتوتنا دسيولو نسخاقن نستتصوغ قصون تقبليقا برهان سئيلكا دما تفانو نابخا مسيوخم قدم زخونا ما نميلا أقويتا نسخات الووت إقامو تمسكن نمسكنكا لنا نسخة سخم نزقبدوم ناس أمسكمكم نابي مصيبة الكان مسخمكم نابي نعو أنا ناي ناس أنت أملاقي ناس أنت كبوكمي ناي حتى السخم كورد كل خدمة ناي فقرن مزازن لبن كنبر كسعنا لكمي الكاز أو عكان ناويتا كبرن مسكانا نعقايقو حجون من تمحرت كاتبلي غرب لنا نبارت كادما بمحرت تقبلنا وممهر بجاخا محرنا نفسنا خابا سميعا من تختعرف تزاربنا دق خاب እግዚአብሔር استمهر خونيو ناي دق سلام كو اخبزي تبايلو خمس تصحف سلامنا خبزح معرنا وقويتا سلتزهب كنا منفسا وحدነት نمسغنكا اب قدميخا نمقراب كام مادخا نمستاف كاب صقخا نمقبال كام مستيراتكا نمكفال سبنتنا زغبو خويني رخبنا ينمو اب قرانيو بزفسسن صودم كحصبنا كل تقل قويتا كمتم زوزخان بقالك أمنات كوينم زنبرو وارتكا نعنا محدر ختقبر نخت مصن عدمكا لنا هيوتنا بصقام برتا عندو نختبل سلاز قبركا انا مسكنكا لنا وقويتا نعاقا نسمعلو زني نريلو عيني نستوعللو لبي نزاربلو لسان يبلنا نمو بجيغا نسخان كل انتنا لوطو وقويتا اب مونغنا تقليسكا مدحانكا كبرخا صقخا ختقلصلنا ناب تحق زخونه كل دما بقدس منفسكا نختمرحنا نعاقا بمئزاز دس كنبلكا قرب زمن كتبنا لمنكا لنا وقويتا ناتنا حساب ناتنا علامة ناتنا نابرا زوتر زحزنكا خمزغونا نفلطينا باخا بستفوسا منت نعاقا خبري نعاقا سلام نقنبر وقويتا ردانا دق خاز مدب كايو مدب كبور زقونه بزل علماء حسابن ودقتن زي بالقال كيدان نعنا نفقراتكا استبجخنا قويتا هاي قال كيدان فتاوينا سلا زقون كان مسكنكا لنا
ካብዘ ሰንብደና ካብዘ ጨንቀና ካብዘ እንቀጥቅጠና ካብዘ ፍርሐና ብምጥርጣር ካብዘ ባህረና ንላዕ ንስኻ ምሳና ብክብሪ ኣለኻሞ ንስንካ ክብሪ ይኹን ኣጎይታ ቸርነትካ ክሳብ ሎሚ ተቋረጸ ንዘናድዩኻ ደቅኻ ኣብ ደገኻ ይዓጽኻን እሞ በዝካ ከይፀወካ እትቕበለና ኣምላኽ ነመስግነካ ኣጎይታ ምሳኻ ምንባር ተርፊ ኣለዎ ምሳኻ ምዃን ዋጋ ኣለዎ እሞ ናይቲ ዋጋ ክብሪ ንባሮትካ ግለጸልና ቤተ ክርስቲያን ብጸጋኻ ክትምላእ ኣብ ቅድሚ ዓለም ድማ ክብሪ ንኽትኮና ብብዙሕ ተኣምራትን ኣድንቕቲ ነገራትን ክትዕጅባ ስራሓ ብሓይሊ ክትፍጽሞ ድማ ናይ ብርትዐ መንፈስካ ክትልእኸላ ንልምነካ ኣለና ኣጎይታ ንዘገልግሉኻ ኣገልገልቲ መንበር ዘርጊሖም ንዝምህሩ ምእመናን ኣበይ ወፂኹም ኣበይ ኣቲኹም ንዝብሉ ጓሶት ናይ ወንጌልካ ዘርኢ ንዝዘርኡ ካብ ሃገር ናብ ሃገር ክርተት ንዝብሉ ወንጌላውያን ኣጎይታ ሓይልኻ ጸጋኻ ብርትዐኻ ዓለም ክትጸሮ ዘይትኽእል ጥበብካ በጃኻ ስደደሎ ካብ ምብራቅ ክሳብ ምዕራብ ካብ ሰሜን ክሳብ ደቡብ ኩሉ ፍጥረት ንዓኻ ብምፍላጥ ይደነቕ ኣጎይታ ሰይጣን በብዙሕ ነገር እኳ ንውነጀው እንተበለና ንስኻ ከውሕግን ኣይትናወጽን ኢኻ እሞ ጽኑዕ ዝኾንካ ተጸናንዓና ኢኻ እሞ ነመስግነካ ኣለና ኣጎይታ ንቤተ ክርስቲያን ዘለካ ዓላማን መደብን ንባሮትካ ክትገልጸልና ንቤተ ክርስቲያን ከም ቃልካ ንኽንርዳእን ከም ቃልካ ንኽንነብረላን ብጸጋኻ ደግፈና ኣጎይታ ዘለናዮ ወለዶ ብኣኻ ዘይረግእ ኩሉ ሰዓኒ ምግጋይ ዝተዳለወን ንስምዒትን እናሰምዐ ዝጓዓዝ እዩ ንጉስነት ምቹእ ዝኾነ ትውልዲ ይኮነን ጓሶትን ኣባጊዕን ይቕረ ንኽትብል ህዝብኻ ናባኻ ንኽትእክብ ኣጎይታ ንልምነካ ኣለና ዘለናዮ ዘመን ህልኽ ዝበዝሑ ድፍረት ዝሓየሉ ዘመን እሞ ኣጎይታ ብመንፈስካ ቅድሱ እተሓሳስባ ርእስና ንኸይንጠፍእ በዚ መወዳእታ ዘመን ካባኻን ላዕሊ ዝፈልጠልናን ዝጨነቐልናን መሲሉና ካብቲ ሓቀኛ ሓይሊ ንኸይንስሕት ደግፈና ካብ ድኻምና ስለ ትብርትዕ ካብ ሓሳብና ንስኻ ስለ ትልዕል ኩሉ እትሕዝ ንኩሉ እትገዝእ ዘላለማዊ ጎይታ ነመስግነካ ኣለና ክብርን ምስጋናን ኣምልኾን ስግደትን ናይ ባህሪ ገንዘብካ ዝኾነ እግዚኣብሔር ክብሪ ንዓኻ ይኹን ካብ ንዛረበልካ ንላዕሊ ስለ ዝኾንካ ኣብ ዝኸበሩ እውን ስለ ትኸብር ነመስግነካ ኣለና ህላወ ካብ ዙርያና ምድሓን ምሕረትካ ማእኸልና ይኹን ድኻም ደዌ ብምንዛዝ ብስም ጎይታና መድኃኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ዙርያና ርሕቕ ባሕሪ ውድኻ ብኢየሱስ ክርስቶስ ዘለካ ክብርን ጽንዓትን ንዓኻ ይኹን ምስኡን ምስ መንፈስ ቅዱስን ንዘለዓለም ኣሜን